هذا طاجين ديال اللحم. على التغميره. مزال. ب 10 دراهم. 10 دراهم. دايرين لك فيها شوية اللوز. كاين شي بحال. واول حاجة خصك ديري الا جيتي لايكيا هي خصك ضروري تمشي تسجل في ايكيا فاميلي. ها انت اخي حمزة، فخد ديال الدجاج داير 10 دراهم. شنو هادشي اخي ياسين؟ والله الا فخد ديال الدجاج 10 دراهم. جاهزين الاخوان ديالنا من هنا كنجبروا فخد 10 دراهم وانا باقي بلا غدا وفيا الدجاج. يلا بحالنا اخي ياسين. كنا دايزين حتى لقينا الفخذ ب 10 دراهم هنايا في ايكيا، وفي هذا الفيديو غادي نجربوا الاكل فين؟ في ايكيا غير ب 10 دراهم. الاخوان ديالنا جايزين ما علينا ما بينا انا وخي ياسين حتى كنشوفوا بلاكه ب 10 دراهم الفخذ الدجاج بالفريت ديالو. خي ياسين مشينا. يلا. المهم ما نطولوش على المشاهدين، يلا فحالنا دابا. انا يعني متشوق نشوف هذا الفخذ ب 10 دراهم. ياسين تفضل، مرحبا بك الحوا ديالنا. صافي شي الحوايج. عندي عامر. ها انتم الخضرات الفواكه. كلشي عامر، هاد الفليفلات كذا، الربيع، النعناع، الربيع، والكركاع، كلشي د رمضان واجد عندي، فهمتي؟ تقديتي تسخرة د رمضان. تقديت هانتوما. أوراق. ها الزعترة. الزعترة. معكم الشاف تيتي فلوق. شنو نطيب لك اليوم؟ ها؟ شنو نطيب لك اليوم؟ ها انت، ها هي القصعة. شرفيسة. اخوان ديالنا جينا لواحد ال restaurant، نزلوا لنا الطابلة عامرة بالماكلة. خليكم معنا باش نوريكم الطابلة اللي نزلوا لنا وشنو نزلوا لنا فيها. هذا الزيتون. هذا الزيتون l'entrée. هذا pistache. ها الكفتة. شنو هادي؟ ها الحريرة. ها الحريرة. هز هز شرب شوف. ها هي. ها الحريرة. كي جاتكم الطاولة الإخوان ديالنا؟ الصراحة هادشي هذا كامل كينزلوه لكم باطل، كلوا واشربوا. أول حاجة هز البلاطو باش نعمرو فيه الفخاد، ياك 10 دراهم. ياك 10 دراهم. يلا سير. هادي ال roll saumon 35 درهم. عرفتي شنو؟ قطعة الدجاج 5 دراهم. دير شي جويجات سير. هز. باش هذا بالخضرة ولا شنو؟ كاينين هنايا خضرة وكاين الفريت، ولكن كل حاجة بوحدها كتمشي، ياك؟ فريت شحال؟ 10 دراهم plat الفريت، الثمن ديال الفخذ. حنا جايين على الفخذ ب 10 دراهم. ديك الدجاج. برومو. الثمن ديالو 39 درهم. 39. ايكيا فاميلي. الا ما عندكش ايكيا فاميلي راه غدير الثمن ديالو. la purée. يلا شاسوس. دير هذاك الشامبينيون. هنا لا بغيتي تجي دير ميريندا ولا تفطر 10 دراهم. تيبان 5 10 دراهم. والخبز 2 دراهم. هاي خبيزات صغيرة. شو قداش؟ غيديها الخبز. خصنا انا غماسه خاودي. خبيزه ب2 دراهم، هذه بشحال؟ 5. تبان لهم في الكاميرا كبيرة. كتبان لهم في الكاميرا كبيرة، شو يدي؟ خصك السبعة بحال دير خبزه ديال الفران. ها السبعة الصغير. الزيت. راهي الزيت. الكيمون. الكيمون. 5 دراهم، درتي 10 دراهم. ها درتي لهم 10 دراهم الزيت، دير شوية ديال زيدوا الزيت. ها لا صافي، درتي 20 درهم. عرفتي الزيت دايرة 100 درهم الليتر. راني مزور هاد. هي غيجينا العطش، ولكن قلعه الماء صغير 6 دراهم. وعلاش شريتها ديك؟ ها وعلاش شريتها اخي ياسين؟ عندنا 6 دراهم، زيد عليها 4 دراهم، المرة اللي ما جا نشريو ناكلو الفخاد هنا نتغداو. هنايا التفاح والبنان والتين كاملين ب 5 دراهم، الفرماج لا باش كيري الوحدة. لا الوحدة. الجبن 2 دراهم، العسل 3 دراهم، والزبده 3 دراهم. كي جاك الاثمنه؟ الاثمنه شوية طالعه الصراحة. جوج تفاحات ثمن فخد. 10 دراهم. دابا جوج من هادو نجيب لك فخ طرفين، فخ الصدر بالفريت ديالها. حريره 9 دراهم. 9 دراهم. خواص حتى شي واحد عزيز عليه الحريره. ديال الحمص، ديال الحمص والشعريه. فين اخي ياسين؟ شوف الاطلاله الصراحة. جينا مع هاد الوقيته ديال العشية، اجواء رائعة هنايا. انت عمرتيها يا اخي. الله يبارك. والمعالق فين هو؟ من هذا طاجين ديال اللحم، هذا كيشهي فيه الحيمات، دايرين فيه الحيمات مزيانين الصراحة. 59 درهم الثمن ديالو، كيجي عامر مزيان مع اللحم دابا غالية، راه مغلي هذا. بشحال؟ 35 درهم واقيلا. 35 درهم. 35 درهم. هذا كيبان لي بحال اللي خضر. لا حتى هنا كيبان لي بحال اللي خضر. غادي نطيبو وبارد. هو كيتنكل هكاك بارد. لا هذه الاكلة ديال السويد، هما مولفين دابا دابا في السويد كيجيهم سخون. عرفتي شنو نسينا؟ نسينا معالق، نمشي نجيب المعالق ونجي. ياك اخي ياسين. بالنسبة جبت لهم ايكيا، شي ما عندهم اصلا كيبيعوا هذا الشيء. لا شحال جبتي اخي؟ غنشوفوا هذا الخط ديال الدجاج. هز شوفوا، هو كيبان مقرمل. ناشف شوية. بسم الله. زادين 5 دراهم. 5 دراهم مزيانين. لا بنانين. البنه صار ب 5 دراهم تبارك الله عامرة بالزيت. غيكون شي تطواني هو اللي كيعدلها. لا ما كنظنش هادي باردة فيها الخل. ياك ما عملنا الخل. ياك فيها بحال الخل. والبيصارة ايكيا كتكون بيصار. البيصارة اخي ياسين. صحيح. البطاطا هادي فيها هاد الصوص ديال الشامبينيون. salade russe. شحال حسبها لنا؟ 10 دراهم ياك؟ 10 دراهم. تستاهل 10 دراهم ولا ما تستاهلش؟ لا ما تستاهلش 10 دراهم. فيها شوية الجلبان. الصوص اللي واعر. هذه شوية. المهم هذه بطاطا مسلوقة معجونه صافي. هي الشامبينيون فيها مذاق اللوغو زوين. ايوا هذا الصوص واعر. دخلنا فيها. جات البيصاره، حقرنا البيصاره. والله الا زوينة دخلنا فيها. دابا نجربوا هاد الاكلة السويدية. كيبان لي هادشي فيه داكشي خضر. فتح شوف. فتح. هذا الحوت. لا الحوت. صندوق. بسم الله. هادشي واش كان. طيب على خاطرني كناكلو الاخوان. بقينا كندوقو، خلينا هذا حتى برد اخي حمزة. هذا انا بان لي فيه اللحم بزاف، بلا ما تاكل بالخبز اخي. ما كنعرفش هادشي هذا اخي ياسين، خصك ضروري تغمس مريقه. ما كنعرفش هادشي. ها اللحيمه الطيبة مزيانه. بسم الله. ندوق بعدا الدغيميره كي دايرة، كاينه البنه ولا غير؟ ها انت كاينه البنه اخي ياسين. شحال تكون هنا داير اللحم؟ تكون واحد 350 غرام. لا حيت راه مجموعة اللحم راه كتجمع. بان لي طريفات مزيانين. 59 ياك. اللحم قصيص راه ديك اللي ماشي اللي كتبقى تندغ فيها حتى كتندغ وصافي، جات قصيص راه اللحم دغيا كتمضغ، فهمتي؟ هاد التعطى هي. ما ديرش خطره بزاف، ديري غير شوية قريعه، واحد نص جعده قاسمينها، هذيك القرعة طاحت لي هنايا واقيلا. وهذا هو الطاجين كيدير لك اللحم اكثر من الخضرة. ماشي حنا كتمشي عند شي واحد شي مول المحل كتلقى داير الخضرة بزاف وداير واحد تقريبا هذا الطريف هذا يديروا لك 59 درهم شي بلايص سياحيين والله العلي العظيم، كيدير لك هاد جوج طريفات وكاع كيعمر لك بالجعده. ها انت خيزو الصراحة لا زوين. هذا راه يكفي جوج الناس، ولكن ما يكونش فيهم الجوع، ما يكونش بحالنا دابا، بحال باقيين بلا غدا. على حساب الناس كي داير جوج من هذا هذا ما تدوش السلطات ما الحبس خصو يكون عبر البطاطا. الصراحة هذا واعر. لا زوين فيصل شوية البطاطا زوينة. البطاطا بهاد الصوص هادي جات واعرة. فيصل الجليسه هنايا مع هاد الغروب الصراحة ما تسخاش تدوب من هنا يا اخي ياسين. والله الطبيعة الراحة النفسية ماشي عادية. صافي قول المليح باع وراح صافي. بومبا طرطقات في ديك الطاجين اخي، ما بقى والو، ما خلينا والو اخي ياسين. بيصاره هي اللي بقات تماك الصراحة شوية وصافي. ديك البيصار زعما ماشي شي حاجة، انا بعدا ما عجبتنيش. كاين اللي عجبو اخي ياسين، الذواق تختلف. صافي مشينا اخي ياسين، يا فحال. دابا نمشيو نشربوا القهوة ديالنا. شوف انا الخدمة ديالي دابا كتشري كاس، تمشي تخلص الكاس خاوي ب 10 دراهم وعاد تمشي دير اللي بغيتي. ياسين شرح لي خيل 10 دراهم ولا بغيتي تعاود فابور صافي حيت مشيتي الكاس. ديرنا شي جوج اكسبريسو. عرفتي علاش جاتك صغيرة؟ حيت حنا مولفين كاس صغير، فهمتيني؟ ديما هذا غراف اصاحبي. دابا هذا غراف جاتك اكسبريسو اصلا كتجي صغيرة، ولا كاينه double expresso لا بغيتي كيخرج، ولكن الاغلبية حنا فهمتي كنبقاو. هذه منها جلسه ومنها اشهار، كي جاتك الطبيله وكي جاتك الجليسه داكل، وفي نفس الوقت عاملين واحد الصراحة واحد الفكرة واعرة. في نفس الوقت هذيك المنتج كيبيعوه اللي كتولي جلس عليه وكذا، هذيك كيبيعوه يعني كامل اشهار، في نفس الوقت كيستغلوه باش دير السنتينه وتشرب القهوة خفيفة ياك شوية وصافي. لا والو ما كاينش بحال القهوة التعصيره لا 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 qualité زوينة. حنا مولفين مع اتاي ديال البراد، وهذا كيجي هذا ديال البرميل. ها ماشي اتاي نيكرو واقيلا. لا اخي حمزة اجي. كي جاتك الماكلة؟ الماكلة شوف، كاين اللي عجب، كاين الحاجة اللي عجبتني وكاين الحاجة اللي لا. بحال الطاجين مزيون الصراحه، تستاهل. البيصاره ما عجبتنيش. البطاطا اصلا مزيونة. الثمن ديالها 5 دراهم، راك شربتيها غير زيت شي. تما وبالنسبة لذاك الفخذ اللي دايرين اشهار ب 10 دراهم راه داير ب 39 درهم، ولكن ملي كتجي هنا الايكيا كيديروا لك برومو، ضروري خصك تسجل في ايكيا فاميلي. الا جيتي اول حاجة دير هنايا في ايكيا هي خصك تجي تسجل في ايكيا فاميلي. صافي خليه يتشارج. قال لك تغدى وتمدى. تما الدخاوه ديالي. اخي ياسين تبارك الله عليك، مرحبا بك. جينا مع خيتيتي غادي يأتت الدار ديالو. والله الا تأتتنا الدار ديالنا مازال ما حيدتي التيكيات. انا خليتهم هيديك تجي انت عطيني الراي ديالك، ما نعرف ما تقول لي شي حاجة ماشي هي هذيك ما تعجبنيش نغيرها. واحد جوج ثلاثة. 200. اللوحة 249 درهم. كاين كوزينه خصك تدخل هذه الصاله. ها انت اخي حمزة. دابا راه ما تبغيش تنوض. ها ها انت les produits ديال السويد. السويد هذا. هاد المنتوجات هادو كاملين ديال السويد. كوفيتي عندهم الرخاء اخي ياسين. 45 درهم ديال التوت الازرق. ما يتيقوناش الناس بهاد الاثمنه اللي عندهم صراحة. ها انت حتى الزريعه كتباع. 10 درهم. دايرين لك فيها شوية د اللوز. غتفتحها تلقى شي 4 د اللوزات. الا كان عندك الزهر هذيك، الا عندك الزهر يتقاد لك مع هاد بيبا 4 د اللوزات ديالك. الزهر ديالك في حياتك كاملة يتقاد لك تما. هذا كوكيز شحال داير؟ 19 درهم. 19 درهم كبير بعدا. غادي نجربوا الشكلاط ديال ايكيا. هذا بالبندق داير ب 9 دراهم، وهذا ديال القهوة ب 22 درهم. 22 درهم الثمن ديالو. بسم الله. التاريخ هو هذاك. قطع. كيلعب الشيطان. بسم الله. ميلكا. مذاق ديال ميلكا. صراحة واعرة. 9 دراهم. زوين. 9 دراهم زوين. يستاهل. هذا ديال القهوة. فتحوا نشوفوا كي داير المذاق ديالو. نجربوا هذا. في مربعة كبارين. كاين مذاق قهوة وحتى مذاق ما فيه. مرة. ما عجبنيش. حتى الاخر كتبدا تحس بها. لوغو زوين فيه. لا واعر واعر. ما عجبنيش الصراحة. محلوش. انا حيت كلينا اخر حلو. لا هذا احسن. ملي جيت قيسها. انا عزيز عليا المر. حيت هذيك القهوة هي اللي كطيب المر. حتى ما كطيبو حتى التالي. حتى كتسالي. خدام وريحه. دابا الناس 300 مع ستينود زوينة. هذه كتكون بحال السيليكون. ها انت اخي حمزه، الله يرزقك الذرية الصالحه. ها شي كويري. شي كويري كتشكلوا البيت هيدا complet. هذا البيت نتاع شي واحد كويري. بالنسبة اخي حمزه، الناس اللي ما عندهمش المواصلات وبغاو يجيو لايكيا، كيفاش يقدروا يركبوا من مدينة تطوان؟ اسهل حاجة بالنسبة لل transport من تطوان ايكيا، اسهل حاجة كيشبروا التاكسي د الرينكون اللي هو المضيق. شحال الثمن ديالو؟ الثمن ديالو 7 دراهم. 7 دراهم منين كيشدوه؟ 7 دراهم و50 واقيلا، هيدا 7 دراهم. 7 دراهم و50 واقيلا. 7 دراهم و50 كيشبروه من شارع الجيش الملكي ولا قدام إيسو، اي تاكسي كيشيروا له كيقولوا له الرينكون، وملي كيطلعوا في التاكسي عاد كيقولوا حنا خصنا ندخلوا لايكيا، كيخليهم في ال rond-point اللي كيدخل ايكيا، كيبقى واحد شوية ديال الطريق كتخلف شي حاجة. شحال تقريبا؟ شي 3 دقائق ولا على رسل، على قريبه بزاف من ال rond-point اللي كينزلك فيه التاكسي حتى ايكيا واحد. السردين ب 5 دراهم. السلام عليكم. وعليكم السلام. اخي بغيت نخدم. عندك ال CV؟ جبتي ال CV ديالك؟ جبتو. وصافي ديك الساعة خليه لنا انت، حيت غادي نلوي به بيبان. عطيوه نحمل السوسي عنده شي فين عدل بيبا، ديك الساعة عدل فيه بيبا. صافي حنا كنخدموا السوسي، فهمتي؟ تيجي تجيب الورقة وحنا كنخدموا السوسي. مع دوري ملي كنمشي نشري الزريعه كنلقى غير السيفيات. ال CV ديالك عاد تلقاها هاد المرة. جليسه واعرة، وصلتي حتى للبحر اخاي. فين هادي؟ هادي في مرقاله. هادي في لا بليونش. بليونش واقيلا. كي جاتك ايكيا؟ واول حاجة خصك ديري الا جيتي لايكيا هي خصك ضروري تمشي تسجل في ايكيا فاميلي. علاش اخي حمزه خصك تسجل؟ كتسجل في ديك ايكيا فاميلي على حساب باش كيعمل لكم واحد promotion في اي منتوج كاين في ايكيا بالنسبة للماكله ولا الاكسسوارات المنزل ولا الشيء كامل اللي كيتباع في ايكيا، كيعمل لكم واحد promotion. بحال مثلا في خط الدجاج الثمن ديالو 39 درهم، ولكن ملي كتسجل في ايكيا فاميلي كيعدوها كيخليوها لكم غير ب 10 دراهم مثال. هادشي اللي كاين. ويكملكم ياسين. وعليكم السلام ورحمة الله. كملكم ياسين المعلومات. ولكن داك الفخذ خصك تجيب كري باش تقدر تلقاه. وهنايا كنكونوا سالينا الفيديو ديالنا. اي استفسار ما عليك تدخل عندي الانستغرام YB Vlog، وما تنساوش تزوروا تيتي فلوق. مرحبا بكم الاخوان ديالنا الصراحة. ها انت دخلنا في النهار وخرجنا في الليل. ها انتم شوف مشى الغروب مشى كلشي دابا بالليل دابا.